جاوبوني هو ذكي ولا بليدي؟ ذا وشكله ودكن يداس خده فالثرى ويحط في رجليه قيدي، الخطر عيه يلقى من يرده والحديد يلينه صلب الحديدي. اسمعوا يلي ضمايركم مصده عن عوايدنا وماضينا المجيدي، مجدنا شامخ ولا يمكن نهده ولا يخدشونه على الحظ القريدي. طبعنا دين وكرم ونقيل رده، فالوغى نرد المخاطر ما نحيدي، وطبعنا ركب الأصايل ولا شده، نحتمل القلات ونضد الضديدي، والصمود اللي يوقف ندن النده، كم جدعنا من شجاعة ومن عقيدي، وكل بدن يفتخر بفعول بده، يوم وقت تربط حزامك يا عضيدي، جعل حبل الطيب ما تكثر عقده، في ظروف يبست خضر الجريدي، ومن سعى بالانقسام الله يلده، ومن جمع ربعه عسى عمرها مديدي، وافتراق الشمل والله ما نوده، يا النشامة هكذا العلم الأكيدي، لو خذت بعض الغيوم السود مده، اطلعي يا شمس ويذوب الجليدي، ما حلا مشي دروب المجري هده، والعلوم اللي بها كل يشيدي، وإن فقدنا شيء لازم نسترده، نهتدي للرشد والراي الرشيدي، ومن كتاب الله وصولا نستمده، فطرة يامر بها رب العبيد، للجماعة فضل وارباح معده، ما يحصلها المسيكين الوحيدي، ومن صفات المؤمنين أمور عدة واضحة مهيب تحتاج تعديد، التواضع والصبر في كل شدة، واتحاد الصف الحميدي، وكل بنيان له أركان الخطر ما يهدم يطلع والحديد إلينا جويدي، وكل مخلوق إلى ربه يسمعوا والعباد بهم صده عن عوايدنا سعيدي، يا ابن آدم بدفع الخير شامخ ولا يمكن رجا يوم الوعيد، عز نفسك ومشيت بدرب القريدي، طبعنا دين وكرم ونقيل رده، فالوغى نرد المخاطر ما نحيدي، وطبعنا ركب الأصايل ولا شدة، نحتمل القلات ونضد الضديدي، والصمود اللي يوقف ندن النده، كم جدعنا من شجاعة ومن عقيدي، وكل بدن يفتخر بفعول بده، يوم وقت تربط حزامك يا عضيدي، جعل حبل الطيب ما تكثر عقده، في ظروف يبست خضر الجريدي، ومن سعى بالانقسام الله يلده، ومن جمع ربعه عسى عمرها مديدي، وافتراق الشمل والله ما نوده، يا النشامة هكذا العلم الأكيدي، لو خذت بعض الغيوم السود مده، اطلعي يا شمس ويذوب الجليدي، ما حلا مشي دروب المجري هده، والعلوم اللي بها كل يشيدي، وإن فقدنا شيء لازم نسترده، نهتدي للرشد والراي الرشيدي، ومن كتاب الله وصولا نستمده، فطرة يامر بها رب العبيد، للجماعة فضل وارباح معده، ما يحصلها المسيكين الوحيدي، ومن صفات المؤمنين أمور عدة واضحة مهيب تحتاج تعديد، التواضع والصبر في كل شدة، واتحاد الصف والخلق الحميدي، وكل بنيان له أركان تشده، ما يهدل يطلع أساسه جويدي، وكل مخلوق إلى ربه مرده، والعباد بهم شقي وبهم سعيدي، يا ابن آدم بد فعل الخير بده، لجل ما تخسر لجا يوم الوعيدي، عز نفسك ومشيت بدرب سده، وكل يوم إلا النشامة يوم عيدي، ومن وقف فدنا الدرج مر وتعده، وابذل الكسب العلا جهده.